يقول يوم من الايام هذول ابوهم مات ووالدهم شيخ. تطالبوا على الشيخ. قال له اخوي ليش تعبني واتعبك وانت جرجر وما ادري شلون، احنا نقوم انا وياك للفراضه، نقوم انا وياك للفراضه. وشنو اللي يقول الفراضه؟ نمشي بيه. بس كنت احتكم. وقال له عز الله احتكم. راحوا. هسه الفراضه هذا نبه من الله، سأل الكبير علي من شنو جيتكم؟ قال له والله جيتنا احنا والدنا مات، هو احنا هذا اللي صار عندنا. شنو اللي صار؟ قال له اختلفنا، الكبير يقول انا ابو الحلال وانا ابو المال وانا الكبير، والصغير يقول انا كنت كاتب يم ابوي وانا طلعاتي ومشياتي وركضاتي كلهن ويا ابوي، واعرف واصل من واعرف مدين وانا عارف مخلي. قال له خوش، الكبير بو يرد اسالك، الفريضة يسال الكبير. يا اكله تحب؟ قال له والله احب اكل السمك. قال له خوش، ويا في تحب؟ قال له احب في الربيع وفي المضيف، من يكسر الفي يقعد بالكوسر. قال له صير على صفحة. الصغير الله بالخير عليك. قال له الله بالخير. قال له يا اكله تحب؟ قال له والله احب اكله الحلال. زين. قال له يا في تحب؟ قال له والله احب في اهلي واحب في عمامي. قال له اخوي بالحظ بالبخت، الصغير انت لك بالحكي وكبير عم انت كل شيء مالك، ظل على سمكك وظل نايم بالفي مال الكوسر. مرات اكو واحد يباوع، صح، واكو واحد يعرف الرطن اللي نسولفه انا وياك، مو لولا لا يعني. ومرات طال عمرك تلقى لك قدام اسمه الشيخ، المهندس، الدكتور، المدري ياهو، يلا توصل الحيدر عسل. ترى ماكو داعي، ترى ماكو، وهي نبته من الله، صح. ابن العائلة والعشيره والبيت توفيق الله سبحانه وتعالى. يصح بيها نبته، توفيق الله سبحانه وتعالى، نبته يصح بيها من هذا البيت، من هاي العائلة، من هاي الاخوان، يصح واحد ينبت.